اليوم جبت لكم طريقه باش ما يتحرقلناش الطاجين. الطاجين ملي نشريوه المرة الاولى ما نطيبوش فيه، ماشي غير نجيبوه ونطيبوه فيه، نديروه في الماء، نديرو واحد البانيو نديرو فيها الماء ونديرو في وسط الطاجين والمغطى ديالو ونخليوه الليل كامل هو في وسط الماء، ومن بعد حتى الغد غدا ليه ونجبدوه من الماء وندهنوه بالزيت، ندهنوه مزيان بالزيت ونخليوه نديروه في الشمس، نخليوه تقريبا شي 3 ديال السوايع ولا بحال داك الشكل، 3 سوايع ولا 2 سوايع صافي، ونغسلوه ونبقاو نطيبو به، نطيبو فيه وما غاديش يتحرق لنا وما يتشقش. وهو هذا بحال ها نتوما تشوفوا الطاجين، يعني درتو بعدا في الماء ودرت له الزيت، ها هو هذا الطاجين ديالنا. ونتمنى الفكرة تعجبكم. ودابا خليتكم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.